الرفاق والرفيقات، الإخوة والأخوات، أحييكم بحرارة. نلتقي اليوم في فضاء يضم بين أرجائه مجموعة من الفاعلين والفاعلات المنتمين والمنتميات لحركات اجتماعية مختلفة، وكذا طيف عريض من الديمقراطيين والديمقراطيات. عنواننا العريض باختلاف تعبيراتنا الاجتماعية ومرجعياتنا التنظيمية: الانتماء لهموم الوطن وقضايا الديمقراطية العريضة. بعد عقود من الزمن على الاشتغال المشترك في قضايا قطاعية وفئوية وموضوعاتية، نلتقي اليوم وكلنا أمل في بناء نماذج جديدة لآليات التفكير وأشكال الانتظام. في هذا الإطار تأتي مبادرة أمل كمشروع حركة اجتماعية مجتمعية تهدف إلى المساهمة في تقوية القيم المجتمعية الديمقراطية وبناء مجتمع ديمقراطي ودولة مدنية ضامنة للعدالة الاجتماعية وتقاسم عادل ومنصف للثروة والإنصاف المجالي والثقافي والمساواة وحقوق الإنسان. إن هذه المبادرة ليست نموذجا للانتظام الحزبي أو الجمعوي الضيق، بل تطمح أن تقدم نموذجا مغايرا في الممارسة الاجتماعية ذات الأفق السياسي القادرة على تأمين واحتضان مجموع المبادرات المجتمعية والحركات الاحتجاجية السلمية والانتظامات التي بدا مجتمعنا يفرزها بعد تشكل آليات جديدة للتحكم ومصادرة حقوق الإنسان والحريات أمام ارتفاع القدرة الاستقطابية للدولة وعملية احتواء النخب والتنظيمات التقليدية. رفاقي رفيقاتي، إننا في لحظة سياسية واجتماعية واقتصادية وثقافية فارقة في مسار وطن يعيش حالة فصام خطير ما بين شكل الدولة ومؤسساتها الذي يبدو في ظاهره حداثيا وديمقراطيا، وما بين الواقع الحال الذي تطبعه قواعد التحكم والإغراق في المحافظة. في المقابل يعيش المشهد السياسي حالة اختناق خطير ناجم عن سيادة أجواء انعدام الثقة في الفاعلين الأساسيين وتمييع الفعل السياسي بعد سنوات من تجريمه، الشيء الذي أفرز أغلبية مجتمعية صامتة أو غير منخرطة وفي أحسن الأحوال منتجة لمواقف المقاطعة بدون أي تأثير يذكر في موازين القوى القائمة. الإخوة والأخوات، إن وضع مغرب اليوم سماته الأساسية سياسيا احتباس النقاش السياسي واختزاله في النقاش الانتخابي الضيق، وتراجع الدور التأطيري للنخب السياسية، كذا تراجع النقاش حول أشكال الدولة والنموذج الديمقراطي، وتراجع الدور الوظيفي للإيديولوجيا وطغيان ضبابية الفكر. ارتفاع المد الظلامي بمختلف تلاوينه واختلاقه لمجموع مستويات المجتمع والمؤسسات، مستغلا في ذلك النتائج الكارثية للسياسات العمومية التي أفرزت ظواهر الفقر والأمية والهشاشة المجتمعية. تراجع وتغييب أدوار المفكرين والمثقفين داخل المشهد السياسي لصالح الاستشاريين والتكنوقراط، مما أفقد المشاريع السياسية قوتها التأطيرية وأبعادها الإيديولوجية
والفكرية. تراجع النقاش حول نموذج الدولة ووظائفها السياسية والاجتماعية والاقتصادية ورهن مستقبلنا بالنموذج الديمقراطي التمثيلي الذي أثبت محدوديته في الأنظمة الديمقراطية الأكثر عراقة. على المستوى الاقتصادي، وقف النقاش حول الاختيارات الاقتصادية والمالية باعتماد وتسطرة النموذج الليبرالي واعتباره نموذجا لا محيد عنه. تسويق الاختيارات الاقتصادية للمغرب على أنها اختيارات ليبرالية، لكن إن كان ظاهرها اقتصاد السوق فإن باطنها ما هو إلا اقتصاد الريع والامتيازات. غياب نموذج تنموي اقتصادي وطني قادر على رفع التحديات الاقتصادية وضامن لسيادة الدولة واستقلالية قرارها الاقتصادي والسياسي في مواجهة جشع الدوائر المالية الدولية. انتهاج سياسات وخيارات تنموية غير منصفة للفئات الاجتماعية الأكثر هشاشة ومشرفة في حق الجهات بما لا يضمن توزيعا عادلا للثروات، مستنزفا الثروات الطبيعية والمنجمية والخيرات المحلية لصالح المركز. على المستوى الثقافي، غياب مشروع ثقافي وطني يأخذ بعين الاعتبار التعدد والغنى الهوياتي والثقافي والديني، ومنفتح على العمق الإفريقي والبعد المتوسط، بما يجعل من الثقافة رافعة للسلم والتسامح والتعايش وعاملا لتحقيق الاندماج والتحرر. توظيف الأجهزة الإيديولوجية للدولة من تعليم وإعلام عمومي ومؤسسات ثقافية في إنتاج نمط ثقافي استهلاكي هجين، لا هو بالنموذج العروبي المشرقي ولا بالنموذج التحرري، مما يفقد الشخصية الثقافية المغربية عمقها وتعدديتها. سيادة الفاشية الثقافية عبر انتشار الفكر الديني المتطرف، عبر اختراق الوهابية لمنظومتنا الدينية والرمزية والثقافية. انهيار المدرسة العمومية وتراجع الدور الإشعاعي للجامعة المغربية وضعف الاستثمار العمومي في المجال الثقافي والرمزي. أيها الرفاق، أيتها الرفيقات، إن هذا الوضع يفرض علينا اليوم تحديات مضاعفة، ويتطلب منا الانخراط بشكل جماعي وواعي في طرح الأسئلة ذات الراهنية والمساهمة بشكل إيجابي في بلورة البدائل والإجابات. لقاء اليوم لا يدعي قدرته على الإجابة على مجموع هذه القضايا والإشكالات، لكن في المقابل نعتبره قادرا على تأمين فضاء حر تعددي ومنفتح يمكننا من طرح الأسئلة الحقيقية التي تؤرق مجموع المناضلات والمناضلين في الحركات الاجتماعية، وحاضنا لمختلف التعبيرات المجتمعية والأشكال العفوية التي يعج مجتمعنا بها اليوم. مشروع حركة أمل هو جزء من الإجابات الممكنة اليوم، التي من خلالها نستطيع خلق الجسر الممكن بين الحركة الاجتماعية والمشهد السياسي من أجل ضمان مشاركة كل الديمقراطيين والديمقراطيات في بناء مغرب الديمقراطية والحرية والعدالة الاجتماعية. حلم أمل
في خلق حركة اجتماعية طموحة وخلاقة ممكن معكم ومعكن ومن خلالكم ومن خلالكن مشروعنا قادر ويستطيع وقادم. لنا الحق في الحلم، لنا الحق في الأمل، لنا الحق في أمل. وشكرا.